ايه رايك في الحلقه؟ والله مبسوط. الحمد لله. يعني حاسس ان هو لما قريكوا الافعال والحاجات دي اللي بتحصل في حياتي دي في النقاش وكده. يعني حتى دلوقتي ما اعرفش ده صح ولا غلط، بس في نقاش مثلا كان بيني وبين واحد صاحبي قريب، وانا مقتنع ان انا صح جدا، هو مقتنع ان هو صح جدا. فانا دلوقتي لسه حاسس ان انا صح جدا. حسيت ده اكتر دلوقتي لما اتكلمنا عن النقاش، بس انا اتاكدت متاكد. من وجهه نظري انا ان هي متاكد ان انا مظبوطه. صح. يلا ناكل. يلا بينا. اهلا بيكم في صحبه تشدك لقدام، صحبه تفكر بصوت عالي. صحبه تشاركك الطريق، عشان الصحبة بتفرق. هلا والله. يا هلا. مش اخبارك؟ كله كيف تمام. حالك؟ شلومك؟ شلونك؟ زي الفل زي الفل. كانوا بيقعدوا يعملوا كده في السعوديه، يسالك 40 مره ب 40 كلمه مختلفين. ما احنا بنعمل كده هنا في مصر برضه، عارف لما تقابل حد ما شفتوش بقالك كتير، فتلاقي المقابله كلها ازيك عامل ايه، الحمد لله، انت ايه الاخبار، كله تمام، وانت ايه الدنيا، وعامل ايه في الشغل، الحمد لله كله كويس، وانت بتعمل ايه دلوقتي، اهو الدنيا. تفضل كده شويه، بعدين لغايه لما بتخلص كل الاسئله بتاعت السلامات دي، خلاص بقى اشوفك قريب ان شاء الله، السلام عليكم. ظبط وكلمني. ايوه. بتتعامل ازاي يا خلود مع الشخصيات المختلفه؟ يعني لما بتبقى بتتكلم مع ناس او كده، او في حياتك العاديه، اكيد مش كل الناس اللي بتقابلهم زي بعض. صح. كل واحد بيفكر بطريقه وبيتعامل جدا. بطريقه وليه المدخل بتاعه وانت بتفكر بطريقه تانية. فانا بحس ان انا ساعات بستراجل، او اسمها ايه بالعربي، بيبقى صعب عليا او بتحدي شويه بالنسبه لي التعامل المناسب مع الشخص التاني، خصوصا لو هو مختلف عني كتير يعني. ايوه. فايه الوصفه بتاعتك في هذا الموضوع، بما انك رجل شعبيتك كبيره؟ اكيد انت شاطر في الحته دي. في الاول كنت بتعامل مع الناس ان انا واحد، يعني مش فكره بوشين او كده، لا هو انا بوش واحد، بس طريقه تعاملي مع الناس لازم كلها تبقى بنفس الطريقه. انا ما ينفعش ابقى بتعامل مع ده بطريقه معينه ومع حد تاني بطريقه مختلفه. كنت فاكر كده يعني، مش فاكر الكلام ده امتى يعني، بس ده من فتره كبيره. وبعدين قلت لما ابتديت بقى اتعامل مع ناس اكتر في حياتي، بقى في ناس كتير، فلقيت ان انا من غير ما افكر يعني في الموضوع، بقيت بتعامل مع كل حد مختلف عن الحد التاني ده، ممكن بطريقة مختلفة شوية. مش ببقى قصدها ان انا اغير من نفسي او كده، بس بحس يعني ان انا فليكسبل شوية في الموضوع ده، عادي اللي هو بتعامل مع ده. يعني ممكن ده اروح ابقى بهزر معاه بطريقة معينة، ده انا بتكلم معاه بطريقة معينة. يعني انا وانت مثلا قعدتنا بتبقى مختلفة شوية عن قعدتي مع صحابي، فممكن لما بتكلم معاك في هنا بحس نفسي احيانا اللي هو ايه ده، ايه العقلانية دي. مين ده؟ اي اروح ابقى مع صحابي مثلا اللي هم من واحنا صغيرين، احس ان انا احيانا يعني ايه ده انا عبيط جدا. فكنت بحس في الاول ان يعني لما ابتديت بقى ان انا اعمل كده وابتديت افكر في الموضوع ان انا بتعامل هنا بطريقه وبتعامل هنا بطريقه وبتعامل هنا بطريقه، قلت ايه ده انا كده بقى مانيبيوليتر بقى، وبحاول ان انا اصطنع وبكذا وش وزي ما الناس بتقول والكلام ده. بس اكتشفت ان يعني هي مش كده، يعني مش حاسس ان هي كده. يعني انا في الاخر في حاجات ريد لاينز، يعني انا كده كده مش هعديها. انا نفس الشخص اللي هنا هو نفس الشخص اللي هناك، بس هنا بهزر جامد، هنا بتكلم بعقل اكتر. بس في ريد لاينز لا هعديها هنا ولا هعديها هناك. يعني انا عارفه هي اتقالت كلها على بعضها كده، بس لسه بنفكر مع بعض. انت السؤال جه منين او الفكره؟ والله كذا حاجة. يعني واحدة من الحاجات ان مثلا في الشغل ممكن تلاقي حد بيجي يتكلم معاك ان انت ليه بتعاملني بطريقة مختلفة عن اللي بتعامل بيها فلان، او انت على فكرة مش بتعامل الناس كلها زي بعض. يعني مرة مديرتي كانت بتتكلم معايا فبتقول لي انا عايزاك تعامل الناس كلهم اللي عندك في التيم زي بعض. فقلت لها وده مش منطقي، لان هم مش زي بعض. ازاي اتعامل مع واحد مثلا، تعالى نقول ان شخص منضبط مثلا جدا، بيجي دايما في مواعيده،
بيعمل كل الحاجات اللي وراه، زي واحد تاني لا مش منضبط قوي او بيحاول يتكاسل، او اللي هو لو انت ما جريتش وراه يعني ودورت عليه مش هيعمل الحاجه. في واحد محتاج فولو اب شويه، واحد لا مش محتاج فولو اب خالص، انت بس قول له الحاجه وسيبه وهو يتصرف. في حد ممكن يكون ما عندوش مشكله خالص مثلا في التعامل مع الناس، وان هو مرن في المواعيد، حتى مثلا ينزل بالليل ينزل الصبح شورت نوتس، تقول له الحاجه قبلها بنص ساعه يقول لك ماشي. في حد تاني ما ينفعش تتعامل معاه بالشكل ده. فكانت يعني هي كانت بتتكلم معايا كانها كوتشنج بوينت، او يعني كأن انا عندي مشكله ان انا مش بتكلم مع الناس كلها زي بعض. وده كان ناتج عن ان في حد راح قال لها ده شاذلي مش بيعامل الناس كلها زي بعض، ده بيعمل كذا مع فلان وبيعمل كذا مع فلان مش عارف ايه، واشمعنى انا وحاجات زي كده. يعني هي مش جايبه الموضوع من الهوا، يعني في زي اسكليشن يعني، او حد بيشتكي او حاجه زي كده. فده ممكن يبقى جنب من الجوانب. وفي جوانب تانية يعني حابب اقول كله ولا انت ترد جنب ولا؟ انا هرد بحدوته، فحابب اسمع الجوانب كلها. هي حاجه حصلت معايا قريب، فهي الحاجه معلمه معايا، ممكن اخش لها من الباب ده برضو، ان انا اوجد وجه الشبه في القصه اللي انا قابلتها دي. ويعني خلينا نسمع بقيه الجوانب. يعني جنب تاني مثلا في بالي دلوقتي برضو، وممكن بعدها نقول الحدوته، التعامل بقى الشخصي مع الناس. ان في حد انا بحبه، مثلا انت معايا في الشغل على سبيل المثال، فانا بحبك وعايز نفضل صحاب، وانا يعني عايز اتكلم معاك وعلاقتنا ببعض تفضل كويسه، بس انت مختلف بقى عني تماما في شويه حاجات، فبتبقى عايز نعمل حاجات انا مش عايز اعملها. ايا يكن بقى عندك عشم معين في حته معينه، ان الحاجه دي انا المفروض اعملها معاك وانا مش عايز، يعني دي مش بتاعتي، حاسس انه لا انا ده واحد من الخطوط بقى اللي عندي، او الحدود، او مش على هوايا يعني. فممكن مرة اعمله، ممكن مرتين اقول لك لا، فلو انا قلت لا فانت زعلت، فتبقى أيوة. عاملة ازاي يعني؟ حاجة برضو زي كده، حاجه صعبه بصراحه، خصوصا لو انت شخص غالي عندي وانا يهمني. يعني انت ما تهمنيش قوي، يعني انا عامة مش شخص يعني انا جاف شويه يعني، حسب برضو ما الناس بتشوف وحسب ما انا بشوف انا كمان. شويه بس تمام. ايه، حاسس ان انا اتشتمت شويه بس تمام. انا اللي جاف. ايوه انت بتقولي يعني انت ما تهمنيش عشان انا بقول لو انت ما تهمنيش، أيوة. لو انت ما تهمنيش هيبقى مش فارق معايا اصلا، وهقول لك كده في وشك لا مش عايز وخلاص، فاهم؟ لكن لانك تهمني هبتدي احاول اشوف حل وسط او طريقه ترضيك، بس ساعتها هبقى عامل حاجه انا مش عايز اعملها. يا على نفسك. انا فيجيت بقى الحته دي ازاي يعني، فاهم؟ بتوه شويه هنا. ده ليه علاقه بالحدوته؟ لا يعني احنا بعيدنا شويه عن الحدوته، بس انا حابب ان انا اتكلم فيها برضه. هي كان مشهد ملهم جدا بالنسبه لي. انا زي ما بحكي لك، انا بروح الشغل اغلب الوقت بالمواصلات، يعني مش بروح بالعربيه غير قليل قوي. فمن يومين كنت راجع بباص، اللي هو الميني باص الصغير ده. خرجت من الشغل هو اللي لقيته. انا مش بحب ان انا اركبه قوي لان هو فعلا متعب جدا في سواقته، ولان حركه العربيه نفسها بتبقى غريبه كده. هو الميني باص ده عامه اسوأ مواصله ممكن تتركب، صعب قوي يعني. فهو متعب وانا قاعد فيه. حتى انا كنت قاعد قدام خالص جنب السواق، والطريق اللي انا باخده وانا راجع بيبقى من وسط البلد، بيدخل على ناحيه السيده زينب كده، بعد كده بيطلع عند القلعه، ميدان القلعه السيده عائشه، وبعد كده بيطلع على الاوتوستراد. دي قصه رعب. اللي انا قلتها دي يعني الخط السير ده مش خط سير، ده فيلم رعب. خصوصا الساعه 6 فعلا الناس بتبقى ماشيه في الوقت ده. بقيه العربيات، الموتوسيكلات، التكاتك، الميكروباصات، كل حاجه، كل الناس بتسوق بوحشيه. مش همجيه، بوحشيه، بيموتوا بعض، وده يقطع على ده وده مش عارف ايه. وانا كنت راكب قدام جنب سواق الميني باص. وسبب من الاسباب الرئيسيه اللي بتخليني ان انا اركب يعني مواصلات، واحاول دايما ان انا ابعد عن موضوع العربيه بغض النظر عن تواجدها، او يعني توفر العربيه هل هي موجوده النهارده ان انا اروح بيها الشغل ولا لا، ان الطريق ده وانا رايح الصبح في الشغل او وانا راجع بيستهلك من بطاريتي جدا وانا سايق العربيه. لان ببذل مجهود كبير قوي ان انا مركز حواليا، وده يزمر لي وده يكسر عليا وهدي، فلا بيستهلك من البطاريه. اي حد بيسوق في مصر عربيه خاصه بيقول ان السواقه في مصر صعبه. تخيل بقى ما بالك بحد شغلته ان هو بيسوق عربيه طول الوقت، كحد بيسوق تاكسي. دي شغلانه صعبه شويه ان هو قاعد على التاكسي، بس التاكسي هيوصل شخص واحد فياخده من. بتتكلم هنا بقى على سواق الميني باص؟
يعني ده من تاكسي واحد، بعد كده ميكروباص اكتر، بعد كده ميني باص اكتر، وسواقته صعبه ومتعب جدا. ف يعني الملاحظه بالنسبه لي كان في حد بينزل، هو السواق ده عنده مثلا 65 سنه فيما فوق، هو مش اصغر من كده خالص. عاده لما بلاقي حد اصلا كبير في السن ده وشغال في شغلانه صعب زي كده بيبقى عصبي جدا. فلقيت ان هو، وهيجي الربط من هنا يعني باللي احنا بنتكلم فيه، ازاي ان انا اكون بتعامل مع الناس. معرفش هو كان بيعمل كده ازاي بصراحة. كان بينزل حد فما خدش باله هو نزل ولا لا، فطلع سنة يعني حاجة بسيطة خالص بالباص، اتحرك بالعربية. في واحدة ست فضلت تزعق له كتير جدا، فلا خلاص ومعلش وبتاع وما كنتش واخد بالي وربنا يسترها عليكي والكلام الجميل بتاعنا ده. ووقف حتى بقيت يعني، هو لما وقف عشان هي تنزل تماما من الباص، العربيات اللي كانت واقفة وراه خلاص بقى احنا كله حط ايده على الكلاكس ودايس على الاخر، وهو كان في منتهى الهدوء وعمال يقول لها انا واقف انا مستنيكي لغاية لما نزل. قلت عادي يعني، ده ممكن عشان هي واحدة ست او حاجة زي كده. اللي مش عادي ان انا كنت واخد بالي ان اي حد كان بيطلع او اي حد كان بيحاسبه او اي حد كان بيتكلم معاه اي كلمة، يعني هو بيتعامل بطريقة واحدة، باسلوبه، هو اسلوبه واحد بس مع كل الناس، اللي هو اسلوب راقي شوية. يعني ممكن بيختلف سن مع حد لحد، هو كل الناس دي هو ما يعرفهاش. يعني احنا كنا بنتكلم في الاول على ازاي احنا بنتعامل مع الناس اللي احنا نعرفها في الأول، في المقام الأول اللي هي الدائرة القريبة مننا، وبعد كده بنتكلم على كل الناس اللي احنا ما نعرفهاش. فهو كل الناس هنا هو ما يعرفهاش، بس بيتعامل معهم كلهم بأسلوب واحد. بس هل كل الناس بتتعامل معاه بأسلوب واحد؟ لا. يعني كان في اللي بيتعامل معاه بعصبية جدا وهو ما عملوش أي حاجة وبيوصل وبيقدم له خدمة، وفي اللي بيتعامل معاه بطريقة كويسة وفي اللي بيتعامل معاه بطريقة وحشة وغيره. ففضل ماشي في الطريق، وطول الطريق اللي بيرمي عليه واللي يزمر له، هو ما كانش يعني سواقته كويسة جدا، مش اللي هو انا هقول لا ده كان سيء وحش فالناس بتزمر له وبترمي عليه عشان سواقته وحشة، لا ده هو سواقته كويسة جدا. من اول ما ركبت معي لغاية لما نزلت، الراجل ما طلعش منه اي حاجة وحشة، كان اسلوبه ممتاز. حتى لما حد كان بيرمي عليه يا عم ربنا يهديك ومش عارف ايه، يا ابني انت يا ابني، ويقوم شادد العربيه كده ومرجعها وبتاع وعمال يهزر. فهنا لما يعني كانت حاجه ملهمه جدا بالنسبه لي تاني يوم على طول. يعني حتى انا سالت نفسي وسالت يعني التيم اللي معايا في الشغل، قلت لهم دلوقتي احنا، وده بقى هيبين هنا تعاملنا برضو مع الناس لما بيبقى في ريد لاينز بنعديها، التعامل مع الناس بيبقى عامل ازاي. سألتهم لو احنا دلوقتي راكبين اتوبيس، احنا بقى الركاب دلوقتي، والراجل سواقته وحشة جدا، نعكس الآية بقى خالص، وكل شوية يلبس مطب، نقرة، بلاعة، فاحنا قاعدين ورا متروقين كل شوية نطلع نخبط في السقف وننزل، هيبقى ايه رد فعلنا؟ بيبقى رد الفعل عادة ان احنا ده سواقته وحشة جدا مش عارف ايه، فبنفضل ندي في بعض اصلا طاقة سلبية لغاية لما واحد فينا بيقوم مفرقع، فيقوم قايم انت يا عم انت ومش عارف ايه بالراحه، انت معاك بني ادمين انت مش عارف ايه. وده السيناريو اللي انا بشوفه يعني على طول في المواصلات. رغم ان انا لو هفكر، انا لو انا في الشخص اللي اتعصبت وقمت زعقت ده، هل انا بتعامل كده مع الناس لما بيبقى في حاجه قدامي شايفها غلط؟ لا، انا اول حاجه هفكر ان انا اعملها لو في حد انا اعرفه، ان انا اروح اتكلم معاه، ما انت بتعمل ده غلط، ده مضايقني، ما تيجي نجرب نغيره. هيختلف بقى اسلوبي هنا في التعامل شويه. يعني انا لو هتكلم معاك ان انت صاحبي، فالابروتش بتاعي ليك ان احنا هنبقى بنتكلم باريحيه وبحريه. لو هروح اتكلم مع صاحب شركه كبيره هيبقى الاسلوب مختلف شويه، بس انا هنا نفس الشخص اللي بيتكلم ونفس التفكير، بس هي لازم الطريقه هتبقى مختلفه. لو هتكلم مع سواق الباص، فانا لو قلت له ازيك يا عم عامل ايه، هو في اغلب الوقت هو مش طايق نفسه هو اصلا الناس عماله ترمي عليه وبتاع، عشان كده التاني كان بالنسبه لي مبهر يعني. فهيقول لي يا عم انت عايز ايه وبتاع، ما انا بعرف اسوق وانجز. فهتبقى لازم لازم اغير في نفسي، لازم اغير في الطريقه اللي انا هبقى بتكلم بيها مع السواق ده، اللي هو
بص ازيك يا عم، عامل ايه، الاخبار، فتخلي بالك عشان انت مبهدلنا ورايا. يقول لي يا عم ما انا مش عارف ايه والطريق، اقول له ما احنا عارفين وبتاع، بس ايه على مهلك شويه، هلاقي خلاص الدنيا ظبطت. اللي هنا غير اللي هنا غير اللي هنا فيا، وانا بتعامل في ال3 مواقف بس هو نفس الشخص، يعني مش 3 وشوش. ايه بقى المفاتيح للحته اللي زي دي؟ المشكله عاده بتبقى في الحدود اللي انا حاططها لنفسي. الناس بتحب تعرف فين الحدود دي، فبيفضلوا يدوسوا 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 لغايه لما يخبطوا في الريد لاين، والطريق بيبقى مفتوح بقى خلاص بعد كده ان هو بيوصل للريد لاين ده على طول. فتيجي يقول هو ليه الاسلوب مع ده غير الاسلوب مع ده؟ عشان ده عارف الريد لاين فعمره ما بيحاول يقرب له، وده مش عارف الريد لاين او عارف الريد لاين وهو دايما واقف عليه. يعني دي بتحصل اعتقد كده. ماشي، بس يعني مثلا الريد لاينز ده جنب من الموضوع برضو، بس جنب تاني مثلا تعالى نقول ان انت عايز تقنعني بحاجة، او انت شايف حاجة معينة وانا شايف حاجة تانية، وعايزين نتكلم مع بعض عشان نقتنع، واحد فينا يقنع التاني. فانا هقعد اقول لك بص دي الحاجة دي 1+1=2، و2+2=4، يبقى 2+4 لازم تطلع 6. اي كلام انا بقول اي حاجة. المهم يعني في تحليل منطقي، شوية حقائق وشوية انت جوب ديسكريبشن بتاعك اهو ماشي، والتاسك اهي، وده الهدف منه 1 2 3، ومفروض انك انت تعملها اي حاجة يعني. فانت تقول لي لا معلش انا مش عاجبني، او انا مش حاسس الموضوع، او انا مش شايف ان ده المفروض ان هو يكون حاجة موجودة. فاحنا بنتكلم دلوقتي بلغتين مختلفتين، انا بتكلم بلغة ليه علاقة بالارقام وليه علاقة بالحقائق، فاهم، تحليلية كده شوية، وانت مثلا تقول لي انا مش حاسس ان انا عاجبني الحكاية دي، ايا كان بقى الحكاية دي ايه يعني. انا مش عارف الاقي مثال كويس حاضر في ذهني دلوقتي حالا، بس انت بتتكلم بلغة عواطف ومشاعر، وانا بتكلم بلغة ورقة وقلم، فاهم. فانا لو عايزك يعني المفروض الصح من وجهة نظري، لو عايز اثر فيك مش محتاج ان انا اكلمك بلغتي انا المفروض اكلمك بلغتك انت، لان انا اللي عايز اعمل حاجة معينة، انا عايز اوصل لنتيجة معينة، فالمفروض اجيلك من الحتة اللي انت بتفهمها واتكلم معاك فيها. ده اللي انا شايف ان المفروض اعمله ومش بعرف اعمله ابدا. دايما بتكلم من وجهة نظري انا، واحاول اجيبك انت اشدك ناحية وجهة نظري. وعلى فكرة هي اصلها واضحة قوي يعني، مش عارف مش فاهمة ليه، ما هي باينة زي الشمس، هي كذا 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 كذا، وهي دي الصح. بس الناس مش بتفكر فيها بنفس الطريقة. نفس الطريقة صح. فايه تعليقك على هذا الموضوع مثلا؟ او انت مثلا بتواجه حاجة زي كده بتروح للناس تكلمهم بلغتهم؟ لا عادة بريح الناس بصراحة يعني، مش بكبر دماغي والله، بس بريح الناس يعني. امبارح كنا قاعدين على قهوة فبنحاسب، ففي فلوس وفي كانت حاجة مضحكة بصراحة، وفي حساب القهوة. فحد من صحابي كان ماسك يعني حد كان سايب لنا فلوس واحنا هنكمل بقية الحساب، فهو الراجل قال لنا الحساب كله على بعضه كذا، فانا قلت له خلاص اخصم ده من ده والباقي ده بتاعنا نقسمه علينا احنا ال3. قال لي لا استنى بس، ازاي هم سابوا كام كذا، تمام دول احنا ملناش دعوه بيهم، الفرق بقى كام، ونخصم ده من مش عارف كام ونقسم ده علينا الاول، وبعدين نقسم الحساب الاولاني لوحده علينا. ودخل بطريقه رهيبه. قلت له يا ابني طب ما كده اسهل. قال لي لا احنا هنحسبها بالطريقه دي. فقلت له خلاص تمام. بس فهو حسبها يعني بطريقه مختلفه تماما، وكان مصمم، مع ان الطريقه التانية كانت اسهل بكتير قوي، وكان في واحد صاحبي تاني كان بيقول طريقه اسهل بكتير، بس هي دي الطريقه اللي كانت مريحاه اللي هتأدي لنفس النتيجه. فتمام يعني هريحك لو هي دي. انا مش بحاول ان انا يعني ما بقاش ان احنا هنضغط على بعض، وبقتنع قوي بصراحة ان وجهات النظر مش لازم ان هي يعني مش هي تقنعني يقنع، يعني نفضل عادي كل واحد ماسك وجهة نظره. مش لازم. اصل في ناس مستحيل. انا اللي انت بتقوله ده بيفكرني باسسمنت كنت عملته قبل كده، يعني شوف شخصيتك عامله ازاي، وبيحللها على 5 ابعاد مختلفين. يعني ممكن اقولهم بسرعه. اساميهم غريبه بس شويه. في واحد ببعد ليه علاقه بالانضباط، قد ايه انت ملتزم ومنضبط وبتخلص الحاجه اللي بتبتديها وكده،
بيسموه بالعربي الضمير او الانضباط، بس هو اسمه بالانجلش conscientiousness، ودي كلمه ما بعرفش اكتبها بقولها بالعافيه. وبعد تاني اسمه الموافقه، اللي هو اللي انت بتتكلم فيه، قد ايه انت عندك استعداد للتعاطف مع الاخر، وقد ايه عندك استعداد للدخول في خلاف مع الاخر حتى لو الاخر ده في سلطه. والبعد الثالث ليه علاقه بالمشاعر السلبيه، اسمه العصابيه او النيروتيسيزم. وبعد ليه علاقه بالابداع والتفتح للخبره، اسمه openness to experience. وبعد الانبساط او الاكسترافيرجن، اللي هو قد ايه انت بتحب المرح ومغامر وبتعمل حاجات جديده وحاجات زي كده. فالحته بتاعت الموافقه دي او الاجريبلنس اللي هي فيها الاستعداد لدخول الخلاف والتعاطف، انا عندي الجزء بتاع استعداد للدخول في الخلاف ده هم بيسموه بالانجلش بولايتنس، ودي تسميه سيئه لان انا جايب فيه 7% بس. معناه ان انا عندي استعداد كبير قوي. لو احنا لو اوضه فيها 100 واحد، فانا استعدادي للدخول في خلاف اكبر من 92 واحد من اللي موجودين في الاوضه. يعني ما عنديش مشكله اتخانق، فاهم انت؟ انا مش موافق على رايك، فانا هقول لك ان انا مش موافق على رايك. وده بيبان جفاء او جفاف ولا جفاء، مش عارف، بتاع جفاف دي حاجه تانية، بس يعني بيبان غشوميه او رد ناشف او حاجه زي كده. فلا مش عاجبني هي الطريقه دي كده، هي كده، ولازم اقول انها كده. هي اساسيه، يعني هي وجودها اساسي، اللي هي ان انا ادخل في خلاف، بس مع مين؟ يعني انا برضو لازم انقي اعدائي. ما انت هتلاقيك انت مثلا طالع مثلا 75% ولا حاجه، يعني فاهم؟ هتلاقي عندك موافقه كتير. انا ما عنديش. انا التيم بتاعي بيقعد يتريقوا عليا في الموضوع ده عشان مشهوره، يعني رقم 7% ده ما حدش جابه قبل كده. فكل ما يعني حد اتكلم معاه وبعدين يحسوا ان انا بدات اخش شمال، يقولوا لي شاذلي 7%. هم 7. وبعدين ساعات يقولوا لي 7% راحت فين؟ انت كده 0%، انت ما فيش خالص. والله انا بشوفها فيك، يعني انت عندك يعني حاجتين كده. انت عندك تقبل الغير، يعني ده بشوفه فيك عادي ان انت بتتقبل الناس كلها بشكل عام. بس تقبل وجهات النظر بقى، انا هتقبلك بس تتكلم لا. هو كده. فهي محتاجة نفس الباب. انا بقى عندي العكس شوية، انا ممكن يعني تقبل الغير دي مش هجيب فيها 100% يعني. بس تقبل وجهات النظر في ناس، يعني انا طالما هدخل في جدال مع حد غالبا انا مش عشان عايز اطلع كسبان، بس انا هدخل معاه عمال اتناقش واحاول اثبت وجهة نظري عشان الموضوع فعلا يحتمل ان انا ما اكونش صح 100%، فنوصل لحاجة احنا الاتنين. يا اما هو انا مقتنع بوجهة نظري 100% والشخص ده فارق لي، يعني مش هدخل معاه كده وخلاص، او حاجة بقى تكون في الشغل او حاجة زي كده يعني. لكن غير كده لا خلاص بقى. بس ممكن في الشغل ابقى فليكسبل حتى من بره، يعني هدخل وجهة نظر مع حد في حياتي عشان انا شايفه بيعمل حاجة او هو وجهة نظره في الحتة دي مش اكتر حاجة صح في الدنيا من وجهة نظري طبعا، فهحاول ان انا اشده عشان انا مقتنع وان هي صح وانا متأكد ان هي صح، يعني من باب الدعوة للخير يعني. بالظبط كده. فانا هدخل معاك مرة واثنين وثلاثة، بس يعني هتتعبني ومش هتيجي ولا حتى بتقرب، وانت من النوع من الناس بقى اللي انت مش عايز تتقبل وجهات النظر للناس تانيين. فهتلاقيني بحاول بس على فترات بقى، يعني لما الموضوع يجي يفتح تاني يا اما هحاول في السريع لقيت الدنيا بايظه لسه زي ما هي اقولك لا خلاص عشان ساعتها يعني هنا بقى اللي انا بستيب باك، اللي بسيب خلاص انت عندك وجهة نظرك انت مقتنع بيها، انت ما انت خلاص انت ما فيش بقى الباب نفسه مش موجود. ودي للأسف بتسبب مشاكل كتيرة قوي، يعني بتسبب مشاكل كتير فعلا، لأن مش كل الناس بيبقى عندها وجهة نظر صح فعلا. يعني 1 و2 و3 و4 و1000 شايفينك اللي انت عملته ده غلط، مش شرط ان انت اللي انت عملته ده تبقى غلط عشان 1000 واحد شايفينك غلط، بس هو ممكن فعلا يبقى غلط في حاجات، يعني لا خلاص يعني في حاجات أبيض واسود هي باينة، وفي حاجات تانية رمادي. فالرمادي ده عادي، ده أنا بتقبله
بسهوله. يعني لو انت متوقع، انت خلاص انت متمسك بدي، انت عايز تحسبها بواحد 2 3 هتحسبها، تلف الايكويشن من الناحيه دي براحتك. مش هي دي الطريقه اللي هتريحك. انا تمام، انا مقتنع جدا بوجهه نظرك، هتقبل وجهه نظرك، وانا مقتنع بوجهه نظري ان الطريقه دي اسهل من الطريقه دي. يلا كل واحد فينا، ما الاثنين هيأدوا لنفس النتيجه، بس واحده هتعملها في ثانيه وواحده هتعملها في 20 ثانيه. هعملها قدامك في ثانيه وانت اعملها في 20 ثانيه. طريقتي كسبت، بس هو ستيل مقتنع بوجهه نظر لا هي دي اللي احسن. خلاص يبقى كل واحد فينا المفروض هنا يعمل اللي هو عايزه. بس في حاجات تانية بقى دي اللي فعلا تبقى صعب، بس انت مش عندك دي. يعني بتاعت الابيض واسود دي مش عندك قوي. انت عندك الاولى اللي هو الاثنين هيأدوا لنفس النتيجه. انت شايف الطريقه بتاعت الثانيه اسهل واحسن وكل حاجه، وحد تاني شايف 20 ثانيه هي دي الاحسن. فانت بتبقى متمسك في الحاجه اللي هي في الحته الرمادي دي، اللي هي الاثنين هيأدوا في الاخر لنفس النتيجه. ايوه لازم يعملها بالطريقه اللي انا شايفها صح. لكن لو ابيض واسود، حاجه ابيض واسود، لا انت عادي بتسمع وبتتقبل وبتناقش وممكن انت بتغير وجهه نظرك بسهوله كمان فيها. ما هو الميزه في الابيض واسود ان هو انت ممكن تقنعني بيه وواضح يعني فاهم. فانا لو مش شايف وانت وريتني هشوف عادي، ما عنديش مشكله. في ناس بقى في الابيض واسود ده مفيش. هو انا بيحصل لي، انا حاسس ان في مفتاح وفي مشكله، وانا عارف الاتنين، بس العلم شيء والعمل شيء تاني يعني. الواحد بس انا هقول ده عشان افتكر يعني. المفتاح من وجهه نظري في اي حاجه زي كده هو ان انا احط نفسي مكانك واحاول انا اسمع اكتر ما اتكلم. يعني في مره احكي لك برضو على قصه انا عرفت اعملها مره واحده في حياتي وبعدين لما بقعد افتكرها بقول دي كانت احسن مره انا اقنعت فيها حد بحاجه عكس وجهه نظره تماما. انا حرفيا ما اتكلمتش غير اسئله بس. يعني انت بتحكي لي حاجه وشايف وجهه نظر معينه، بالنسبه لي اللي انت بتقوله ده مش منطقي وهيوديك في 60 داهيه. بس انا في الكونفرزيشن دي كنا بنتكلم في التليفون انا وصاحبي، اعتقد ان احنا اتكلمنا فوق الساعه او ساعه ونص علشان اوصل لجمله هو يقولها. انا كان ممكن اقولها له من ساعه ونص، انت قلت لي كذا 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 فانا اقول لك لا دي كده كده كده. بس لو كنت انا عملت كده وقلتها على طول هو مش هيقتنع بيها. فانا خدته بالراحه كده واحده واحده. طب انت شايف ده ليه كذا؟ طب ايه رايك لو حصل كده هيحصل ايه؟ فيبدا يفكر معايا فاهم. فكأن كل مره عمالين نفتح باب ونعدي نخش اوضه معينه، نفتح باب ونعدي نخش اوضه معينه. فلو انا في الاوضه رقم 1 دي في 15 باب عشان اوصل للاوضه رقم 15 او 16. فانا لو قلت له وهو في الاوضه الاولى لا اللي في الاوضه ال16 المعلومات بتقول كده، وعلى فكره انا مشيت الاوض دي قبل كده وشفتها، فانا بقول لك هي كده، عمره ما هيصدق. بس لما قعدت اسال هو في الاخر هو اللي طلع الفكره من عنده وهو حاسس ان دي فكرتي. دي صح، دي اكتر طريقه افكتيف انا شفتها. بس هو فينا في حاجه برضه بس ما عرفتش اعملها تاني عشان تاخد ساعه ونص. ما هو ممكن خلي بالك اقتناعك بحاجه زي كده، فانت عمال ان انت عشان عرفت تقنعه، فانت بالنسبه لك انت عامل مارك كده وحاططها في برواز ان دي احسن حاجه، احسن طريقه اقنعت انت بيها حد في مره، ودي كانت احسن حاجه بالنسبه لك، انت حطيتها كده في برواز. أيوة. وبتفضل تفتكرها. الكلام ده كان من قد ايه تقريبا؟ لا ده من زمان، مش فاكر، من 4 سنين مثلا. فهي الفكره ان انت فاكره لغايه دلوقتي، فهو ممكن ده اللي بيخليك دايما متمسك بوجهه نظرك وتكون بتحاول تعمله مع الناس بس مش بنفس الطريقه. يعني ممكن تبقى بتفتح 5-6 بيبان من الاوضه وتقف لان اللي قدامك خلاص بيخبط فبتقف في الحته دي. ممكن اصلا لو انت نسيت الموضوع ده تجاهلته عادي. طب يعني تعال نرجع كده لصاحبك، لو كنت وصلتوا للباب 16 لقيت الحاجه اللي هي اللي هو كان مقتنع بيها، اللي هي المفروض من وجهه نظرك انت كانت هتوديه في ده. ما هي كانت واضحه، كانت حاجه ابيض واسود يعني. مش فاكر انا فاكر العنوان يعني الخارجي يعني، بس مش فاكر تفاصيل الموضوع، وهو حاجه بيرسونال بالنسبه له فانا مش هينفع لا لا خالص. بس هي كانت يعني سكه باين جدا ان هي ما ينفعش كده، هي تنفع او كانت باينه جدا بالنسبه لي ووصلنا لها. المشكله بقى اللي بتواجهني ايه؟ ده المفتاح خلاص، ان انا حاطط نفسي مكانه وسمعت اكتر ما اتكلمت. يعني الساعه ونص ممكن اكون انا اتكلمت 5 دقايق وهو بيتكلم هو الساعه ونص كلها، فهو خارج مقتنع باللي هو بيقوله، ما هو اللي مفكر. يعني انا ما فكرتلوش، انا بس سالته شويه اسئله
فالسؤال خلاه هو يفكر. كان ممكن يفكر ويجاوب اجابه تانية غير اللي في دماغي او غير اللي انا بجاوبها، بس هو عشان يعني ربنا سهلها كده. اللي بيحصل بقى دلوقتي ان انا اولا مستعجل، يعني انا مش عايز اقعد ابني انت مستعجل جدا. ده في حياتك بشكل عام يعني. يعني مثلا انا لو هنتكلم في توبيك معين اكون انا اوريدي بقالي 5 سنين بفكر فيه. انا من الناس اللي بتفكر كتير قوي عامه يعني، فممكن اكون بفكر في الموضوع ده بقالي زمن طويل قوي، واهتديت ربنا هداني في النهايه لحاجه. فخلاص بعد تفكير بقى عميق ومناقشات من اللي انا وانت بنعملها وملاحظات من العالم اللي حواليا، واروح اتكلم في الموضوع مع 5-6 بني ادمين، وصلت لنقطه معينه ربنا هداني ليها وجيت اجربها نفعت معايا وقلت تمام هي كده كويس، تعالى بقى ايه نطبق. اروح بقى اقول لخالد عليها اللي هو لسه اول مره في حياته يسمع عن الفكره دي. ماشي، ويلا يا خالد انت ازاي مش بتعملها دلوقتي؟ طب ما هي خدت منك 6 سنين، خدت مني 6 سنين، المفروض تاخد منه 6 سنين. المفروض بقى ما انا بقى مش أو فاضي أقل فاهم يعني. انا بقى هقعد امشي لسه السكه 6 سنين دي واقول لك تعالى روح اقرا دوت واسمع من ده وتعالى اسال فلان وفلان وفلان عشان توصل لنفس الفكره؟ ده فراغ. فما بعملش كده. طبعا هي مش لازم تاخد 6 سنين، بس يعني اتليست ايوه فاهم. امشيك معايا الرحله اللي انا مشيتها عشان توصل لنفس النقطه. انا بجري بحط نفسي ايه في النقطه على طول وعايز اخدك معايا في نفس النقطه. فدي اول مشكله بعملها. تاني مشكله بعملها ان انا بقى ما بقتش بمشيك في ال16 باب، يعني مش بقعد اسال كتير استعجالا، لان مفيش وقت مكفي ان احنا نقعد نتكلم مع ساعتين كل واحد. مثلا في حاجه زي دي. ما انا ورايا حاجات اعملها وهم يعني لو هتكلم مثلا على سكيل الشغل، فانت عندك بتتعامل مع التيم، عندك تاسكس بتاعتك، عندك التاسكس اللي جايه من مديرك، بتتعامل مع مديرك ومع ناس تحتيك وناس جنبيك. مش هينفع اقعد معاك 2-3 نتناقش في الحاجه دي عشان انت توصل لها لوحدك فتبقى مقتنع فنفضل بنحب بعض. فاهم؟ عقدتها؟ لا بس بحاول افكر فيها يعني من وجهة نظر. في مشكله تانية بقى. شاطر. في مشكله تانية بقى، وهي بتيجي لما ابقى انا مصر على الاوتكم المعين ده، وبتبقى حته رمادي برضو وانت لازم تعملها كده، ولو ما عملتهاش كده هقفش عليك. فانا بقول الكلام ده بصوت عالي يعني عشان انا افتكره، بس اللي هو هي دي المشكله فعلا. يعني انا عارف المشكله وعارف حلها فين، بس انا عايز اعرف انت بتعملها ازاي عشان نوضح ان هي ايه. على فكره انا يعني مش شرط ان فيها انا بعملها قوي يعني. في الشغل دايما هيبقى في اختلاف في وجهات النظر في الشغل تحديدا يعني انا مديري اول امبارح كان بيقول لي يا عم انت تعبتني، انت تسيب الشغل وتروح تشتغل مع حقوق الانسان، انت بتعامل بني ادمين على انهم بني ادمين. ده ايه ده عنده نقطه خطيره. ففي اختلاف في وجهات نظر رهيب هنا، ما ينفعش ان احنا نتكلم في ايه. ما احنا عندنا مشكله ثانيه عامه من غير وجهات النظر. انت ازاي بتعامل بني ادمين انهم بني ادمين يا خالد؟ ايه ده؟ قلبك الغلبان ده هو اللي هيوديك في داهيه. فالموضوع يعني انا شايف انت محتاج زي ما انت قلت ان انت عشان انت مشيت 6 سنين وانا عارف ان انت كنت بتفكر نفسك بكده يعني لما قلت كده، فهو محتاج صبر مش عشان يتقبل دلوقتي وجهة نظرك، هو محتاج صبر يعني الحاجة الرمادي اللي هي الاوتكم اللي هي هتبقى كده وانت هتعملها كده. طب ما تسيبه يعني، سيبه يجربها ويفشل فيها او تطلع صح، ما هي النتيجة هتبقى حاجة من اتنين. طبعا هيفشل فيها يا ابني، بقول لك مش رأيي. بهزر ممكن تطلع صح. فلو طلعت صح انت اللي هتلاقي نفسك اقتنعت. المشكلة لو طلعت غلط يعني انت هيزيد اللي هو طب ما كان عملها كده من الاول. بس ساعتها هتبقى اقنعته، يعني انت هتبقى اكسبت ان انت قدرت توصل له وجهة النظر ان انت شفت انت بقى يعني طبعا مش هنعايره كده لو شفت الوقت اللي انت ضيعته. شفت لك دي وحشه قوي، دي المفروض ما حدش يعمل. دي وحشه جدا يعني. هنقول اللي هو طب ما تيجي بقى نجرب الطريقه التانية يمكن تشتغل معانا. فنجرب الطريقه التانية اشتغلت، طب زي الفل خلاص احنا من المره الجايه بقى لما نيجي نعمل دي تاني هنعمل الموضوع بالطريقه دي كده، احنا عرفنا حاجه حتى لو انت عارف، بس هي طريقه يعني انت اقنعته تاني عشان يجرب. هو ما جربش بقى دلوقتي وجهة نظرك، هو جرب طريقة احنا بنجربها احنا الاثنين مع بعض، اللي هو انت المفروض انت برضو انت مش عارف ان النتيجة بتاعتها ايه،
فهيبقى اقتنع. فهي الفكرة برضو بتيجي لما احنا بنيجي ننصح حد او يعمل حاجة ويفشل، يعني ويعمل برضو اللي في دماغه ويفشل، فاحنا بنثبت وجهة نظرنا يعني بالغرور اللي جوانا، اللي هو قلت له ابن الذين ده لو كان عملها. صح. عايزين نعمل حلقة عن موضوع النصح والنصيحة وتقبل النصيحة وحاجات زي كده، عشان دي منطقة شائكة وعندي فيها برضو أسلاك شائكة كتير عايزين نفككها مع بعض. يلا بينا. بيحصل لي حاجة تانية في موضوع اختلاف وجهات النظر ده، ان لو هي ابيض واسود، في حاجات بتبقى ابيض واسود، يعني بيبقى في اتفاق ما بين كذا طرف، موضوع ممكن يبقى فيه مثلا 4-5 اشخاص، في 4 شايفين انها ابيض واسود وانا من ال4 دول، وفي واحد اللي هو بقى صاحب المشكلة اللي عامل الحاجة الغلط او اللي عنده وجهة نظر مختلفة او كده، ومصر على وجهة نظره بعد ما توري له كل الادلة. يعني مرة هحكي لك موقف مثلا. في الشغل كنا في بريك، فالبريك دي ميعاد بينتهي فيه، فكان بيخلص البريك الساعة 11:30. فجي ولد من التيم بتاعي جاي متأخر، كانت الساعة 11:35 دقيقة. الساعة كام؟ 11:35. دي حاجة فيها اختلاف ولا دي حاجة متفق عليها؟ ده حاجة متفق ماليش عليها. دعوة، الساعة بتقول كده، دي مش محتاجة يعني. فبقول له انت جاي متأخر ليه؟ فقال لي انا مش متأخر. فوريته الموبايل، يعني ان هو 11:35 على الموبايل كده. قال لي ايوه انا مش متأخر. فانا بقى بص، انا ما عنديش مشكله في ال5 دقايق، يعني عندي مشكله بس صغيره ممكن تعدي. يعني اقول له متاخر ليه، يقول لي معلش مش عارف ايه، اقول له ماشي، فكده خلاص هو فهم ان انا يعني مش بحب التاخير والدنيا تمام. بس انا ال5 دقايق دول مشوم الشغل. يعني مش موقف واحد، كذا موقف مع بعض، بس ده واحد فيهم وصلت في الاخر ان هو ساب الشغل ومشي علشان وقف ساعتها وقال لي لا انا مش متاخر. يا ابني 11:35، طب البريك بيخلص امتى؟ قال لي 11:30. طب اهي، لا انا مش متاخر. ايوه انا مش فاهمك يعني. انت بقى عندنا مشاكل هنا في يعني تقييم الامور، هي ابيض واسود عادي زي الفل اهي. ف يعني عشان الموضوع مشي من الشغل ده ليه، الموضوع بعد كده اتطور واتنقل للهيد اوف ديبارتمنت، والهيد اوف ديبارتمنت بقى فتحوا تحقيق في كل الحاجات. فهو كان مثلا كان اشتغل معانا 20 يوم مثلا او شهر حاجه كده، ده جاش في ولا يوم في ميعاده، في يومين غياب، ومش عارف 15 يوم جاي فيهم متأخر، ومش عارف كم واحد مشتكي اتيتيود وبتاع، بيتكلم معايا اصلا بطريقة وحشة جدا، حاجات كتير قوي مع بعض كان لازم يمشي. بس الحاجة اللي كانت التريجر اللي فتح اصلا الباب ان احنا نقعد بقى ندور ونشوف كل الكلام ده ال5 دقايق دي. طب ما يمني ما تقول يعني ايه انا مش متأخر. الموقف ده لما بيحصل او يحصل شبهه ده بس واضح 100%، في حاجة بتبقى واضحة 95%. ببقى عندي مشكلتين، مشكلة في الغلطة الأولانية أو مشكلة في الحادثة الانسيدنت نفسها، ومشكلة في رد فعل الشخص تجاه إن لما حد يجي يصلح له اللي هو بيعمله أو يقول له وجهة النظر المظبوطة إزاي وهو يرفض ده. ما هي دي بقى اللي أنا بقول لك عليها. يعني أنت هنا لما أنتوا قعدت تقول له أنت يا ابني ما أنت متأخر 11:35، يقول لك لأ. تقول له ازاي؟ ما عدى 5 دقايق على ونص واحنا البريك يخلص ونص وانت بتسأله وهو بيجاوب. يعني الطريقة بتاعت صاحبك مش شغالة هنا، احنا بنفتح البيبان مع بعض. بس هو لسه زي ما هو مفيش. فاحنا بنسأله البريك الساعة كام؟ 11 يخلص الساعة كام؟ 11:30. المفروض انت ترجع الساعة كام؟ 11:30. انت جيت 11، انت جيت كام؟ 11:30 و5. انت متأخر، يقول لك لا. فالطريقة ايه؟ مش شغالة. فده مش هيقتنع وانت مش هتعرف تقنعه، هو خلاص هي مش هتقبل. فهل انت هنا هتفضل تناقش فيه ولا انت هتسيب الموضوع؟ ويعني في ايا كان بقى يعني هو هنا عشان كان في الشغل، فده ادى بسبب مواقف قبل كده، فادى الاكشن، هو خد اكشن ان هو مشي من الشغل. واكيد ما فيش حد بيبقى عايز يسيب الشغل خالص. فلما هو ساب الشغل دلوقتي، ده حاجة هتفكره دايما. اللي هو طب هو انا كنت قافل دماغي ليه؟ هو انا عاده بيبقى الرد فعل بتاعي لو الموقف شبه ده حصل، حتى لو في يعني لو ده حصل في حياتي الشخصيه، انا الشخص ده مش هعرفه تاني. ولو حصل في الشغل هتعامل على هذا الاساس برضو، شبه حاجه زي كده. يعني لو دي الانسيدنت الوحيده خلاص هيبقى هي دي هتتناقش دي لوحدها. لو في حاجات كتيره متراكمه والشخص يعني ساعتها بيقلب مشكلتي من انا دايما بنتعلم ايه، بنتعلم ان لو حد عمل حاجه غلط بتناقش الحاجه الغلط، مش بتناقش ان الشخص وحش.
ايوه صح. انا مش باجي اقول لك انت وحش او انت فاشل، اقول لك لا انت ما عملتش دي صح. طب ما هي بتتعمل كده. في الحاله بقى دي لما اقول لك دي ما عملتهاش صح، بتتعمل بالطريقه دي وتبقى واضحه، وانت تقول لي لا هي مش بتتعمل بالطريقه دي، لا هي مش 11 ما انا مش متاخر، ساعتها بتقلب مشكلتي بقى من انها مع الموقف، لان انا بقى عندي مشكله معاك انت شخصيا. ما اعرفش بقى دي مشكله فيا اصلا ولا إيه. يعني اعتقد دي مشكله يعني محتاج هي اعالجها. مشكله بس مش دايما يعني. لو في يعني برضه افكرك عشان دي بتختلف من حد لحد شويه يعني. وده هيرجعنا الكلام خالص في اول حلقه، اللي هو لو في حد معاك في الشغل هو بيعمل كل حاجه كويس، هو ممكن كمان يبقى صاحبك، فانت انت واثق فيه شويه، فهو لو جيتوا في مره دخلتوا في الكونفليكت ده وانتوا الاثنين خرجتوا ابيض واسود، كل واحد واقف في الابيض وواحد واقف في الاسود، اعتقد انت بتديله الفرصه الثانيه. وده الطبيعي يعني، ده الطبيعي اللي اي حد هيعمله، لان خلاص انا عارف الشخص ده، فانا في المره دي تحديدا خلاص مش لازم بقى يعني هي دي اللي بزنق فيها. اعتقد انت بتعمل كده صح يعني. لو في حد انت تعرفه في كريدت شويه هتديله الفرصه الثانيه لو دخلنا واحد ابيض واحد اسود. هو انا عشان بميل، ودي برضو نقطة مهمة جدا يعني في التعرف على شخصيات الناس أو على تصرفات الناس بناء على شخصياته، بميل دايما لأن أنا أبقى مش مرن بطبعي، يعني اللي هو مش مرن في وجهات النظر. أنا مقتنع قوي باللي أنا شايفه ومتمسك بيه 100%، لأني عارف ده في الواقع. لما تيجي تشوف تصرفاتي مع الناس اللي حواليا هتلاقي إن اغلب المرات لما يحصل موقف شبه ده، ان انا شايف ابيض واسود وانت واقف في الابيض وانا واقف في الاسود، انا هسيبك تعمل اللي انت عايزه، عشان انا حاسس من جوايا ان انا لو ما عملتش كده هيبقى ده ناتج عن الميل الطبيعي اللي بيخليني دايما اشد الناس لوجهة نظري انا. فهتلاقيني في معظم الوقت بقول لك اعمل اللي نفسك فيه عادي، انا رايي كذا وانت اعمل اللي انت عايزه. بس من جواك بتبقى متضايق. من جوايا ببقى مش مقتنع ومتضايق بس هسيبك انت تعمله عادي. يعني في الحقيقة بعمل عكس على قد ما بقدر يعني. أيوة. بعمل عكس ده. فساعات ده بيخليني عشان انا بعمل حاجة عكس اللي انا عايز اعملها، ساعات ده بيخليني ابقى مش مبسوط، وساعات باجي على نفسي مثلا وابقى بدي لك مساحة زيادة عن اللزوم، وساعات بتقوم منفجر بقى فيه. وبعدين ايه بس انا لو فضلت اعمل كده كتير، ودي برضو حاجة اتعلمتها بعد فترة يعني، ان انا لو جيت على نفسي كتير هكرهك. فما بقيتش فبحط الريد لاين بقى اللي انت بتتكلم عليه او الحد ده حسب طبعا الكيس يعني والظروف ومين الشخص والحاجات دي. فببدأ احط، مش باجي على نفسي لدرجة تخليني اتضايق منك لدرجة ان انا اتخانق معاك، عشان لو جيت على نفسي تلاقي مثلا الناس خصوصا يعني مثلا ايه ممكن تبان قوي في علاقات الحب او الارتباط او كده، تلاقي طرف جاي على نفسه جدا بسبب طرف تاني بيعمل حاجات تانية ومش بيتكلموا مع بعض، فشويه شويه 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 تقول له بص انا مش عايزاك بقى مع السلامه، وتقوم منفجره فيه. طب ما انت اللي جاي على نفسك ليه؟ يعني لو كنت حطيتي باوندري من الاول او الحد ده كان الموضوع يبقى صح جدا، ما يوصلش للمرحله دي. مره مالكولم جلادويل كنت بسمع له بودكاست او حاجه مش فاكر، بيتكلم عن الموضوع دوت، واحد صحفي امريكاني تقريبا كان بيسالوه لما تيجي توظف حد بتعمل ايه، او لما تروح تقدم على شغل حاجه كده يعني، المهم في انترفيو في الموضوع، فالاتش ار ممكن يسال الشخص يقول له قول لي نقاط قوه ونقاط ضعف. هو بقى ورانا ناحيه تانية من هذا السؤال. لو انا قلت لك قول لي نقط قوه ونقط ضعف، يلا انت قول لي نقطه قوه ونقطه ضعف عندك. يعني مبدئيا انا هبدا افكر، عشان ما بحبش ان انا يعني مش اقول لنفسي انا جامد في 1 2 3 وضعيف في 1 2 3. ممكن امشي انا اقول لنفسي انا ضعيف في 1 2 3 عشان ابقى عارف ان انا دي انا بشتغل عليه. بس انا مش عمال اقول لنفسي انا قوي في 1 2 3. مش بحس ان الموضوع ده بالنسبه لي احسن حاجه، لان انا مش هبقى جايب اخر الحاجه. ماشي، بس انت في انترفيو دلوقتي وانا الاتش ار فبسالك فهتجاوب تمام. مثلا لو هتكلم على الويكنس بوينتس، هحط سيناريو معين. لو شغلانه في مجال البرمجه هقول انا عندي بس ضعف في لغه كذا اللي انا كنت بشتغل ب1 2 3 4، دي اللغات اللي انا بشتغل بيها، ونقطه رقم 7 دي كنت المفروض اشتغل على نفسي فيها اكتر عشان دي هتساعدني في 1 2 3 قدام. ماشي، فدي نقطة الضعف اللي عندك ان في لغة معينة انت مش فاهم، بس دي مش حاجة، مش عايز حاجة تكنيكال، انا عايز حاجة personality. حاجة personality، اوكي ماشي. تقبل الناس كلها 100%. ده نقطة ضعف ولا قوة؟ لا دي نقطة ضعف. ونقطة القوة؟ نقطة القوة يعني ان انا flexible مع الناس، يعني لو ما دخلوا بقى خلاص من الباب.
يعني بعرف اتكلم مع الناس كلها، اسمع للناس كلها. ماشي. نقطتين. ما يحسسوا معاك سبعة واحدة يعني بتعرف تتعامل مع الناس وما بتتقبلش الناس. ما انا بقولك بعرف اتعامل مع الناس اللي دخلوا الباب، يعني اللي هو تقبلتهم خلاص، اه وانس تقبلتك بقى هتعامل معاك كويس. بالظبط كده. ماشي. فده مثلا نقطة قوة نقطة ضعف عندك. المفروض السؤال ده بيتسأل ليه؟ يعني الشخص HR بيسأله ليه؟ بيسأله علشان يشوف انت مناسب ولا مش مناسب للمكان اللي انت داخل فيه، او يعني لجو الشركة عندنا. يعني ده شخص مش بيتقبل الناس. فلو الشركة بتاعتي فيها تنوع كبير قوي من الشخصيات، وفيها مثلا جميع طبقات الاجتماعية وجميع الأشكال والثقافات. يعني مثلا كنت بشتغل في الترجمة، كان الفلور اللي بنشتغل فيه أو المكان، يعني المكتب بتاعنا شيرد سبيس، كلنا قاعدين في نفس المكان، لأنهم متنقيين إن هم بيعرفوا فصحى وإنجليش بدرجة عالية في اللغتين دول. بتلاقي تركيبات غريبة جدا موجودة في المكان. اللي بيعرف إنجليزي كويس قوي ده بيبقى غالبا متأثر جدا جدا بالثقافة الأجنبية، صح. لأن هو يا إما بيتعلموا فين، يا إما في أفلام، يا إما في مسلسلات، يا إما في أغاني أو كده. اللي اتعلم من الأفلام غير اللي اتعلم من الأغاني، بتلاقي شكلهم مختلف أو بيحبوا حاجات مختلفة. فتلاقي واحد مثلا شعره طويل وعامله ديل حصان وبيلبس جينز مقطع ومش عارف ايه. تلاقي حد تاني شيخ جدا وبدقن وملتزم وحاجات زي كده، واحد تاني لا شكله حاجة تانية، في بنات محجبة وبنات مش محجبة. فالفلور فيه اختلاف كبير قوي. فانا ممكن اقول ان انت طالما مش بتتقبل الشخصيات بسهولة، يبقى انت ما تنفعش في المكان ده، لان ده مكان فيه تنوع كبير من الشخصيات. هو بقى الراجل لما كان بيتكلم بيقول ان نقطة الضعف بتاعته التسرع في الكتابة. هو اصلا شغلته الكتابة، وعامل 6 من اهم الكتب اللي في العالم، يعني كل الكتب بتاعته نيويورك بيست سيلرز مدى الحياة. وبينزل الكتاب من هنا، الدنيا تتقلب من هنا، ويقعد الناس تتكلم عليه ومش عارف ايه. انت بتسرع في الكتابة ازاي يعني؟ فهو بيقول بقى ايه، طيب انا عشان عارف ان دي نقطة ضعفي وان انا متسرع في الكتابة، انا بكتب 8 درافتس وارميهم في الزبالة وبعدين اكتب بقى. يعني عايز اكتب حاجة اكتبها 8 مرات، وانا عشان عارف اني متسرع بقعد اعيد، فتطلع في المره التاسعه ولا العشرة شكلها كويس ومرضي بالنسبه لي. فانت لو عرفت نقطه ضعفه بس عرفت نص شخصيته، او عرفت نص الحقيقه. لا بالعكس، ده انت عرفت حاجه عكس الحقيقه، لان هو متسرع في الكتابه بس بيكتب 10 مرات. فما ينفعش اقول لك انا متسرع واسكت. خدت بالك من اي حاجه؟ ايوه فاهم. ان يعني ما اقولش نقطه ضعفي وانا انا ما بعمل اللي هو ايه اللي انا بعمله بقى عشان اعالجها. ايوه، في جزء تعويض لنقطه الضعف دي. واحد تاني انا اعرفه كويس عنده قدره غير طبيعيه على ان هو ما شاء الله يعني شاطر جدا جدا انه يتزنق في حاجه عمره ما فكر فيها قبل كده ويخرج منها زي الشعر من العجين. يعني بص بيسموه ايه بقى، حلنجي ولا ايه مش عارف، اللي هو بيعرف يتكلم كويس قوي. احنا هنخش مثلا ميتنج كان محتاج تحضير يومين، وانا اصلا كنت ناسي ان في ميتنج، فاهم؟ فايه ده، في ميتنج؟ طبعا انا جاي، يلا بينا نخش ندخل الميتنج. بص ممتاز، احسن واحد في الميتنج، اكتر واحد محضر في الميتنج. يخرج كل الناس التانية غلطانين وهو تمام. فده شاطر مثلا في الاقناع، شاطر في ان هو يفكر بسرعه، يعني سريع البديهه وكده. بس هو عشان شاطر في الاقناع وعشان شاطر في ان هو سريع البديهه غالبا بيعتمد على شطارته دي وما بيحضرش. فانت نقطه القوه قلبت نقطه ضعف، لان ده ممكن يلبسك في الحيطه ساعات، صح. مش كل مره تسلم الجره. ونقطه الضعف الناحيه التانية قلبت على نقطه قوه. فانت ممكن تكون مش بتتقبل الناس بسهوله، بس عارف ان انت مش بتتقبل الناس بسهوله، وبالتالي بترغم نفسك انك تقابل اي حد وتعديه من الباب، عشان انا عارف ان انا عندي مشكله في الحته دي. انا بقى مش عارف انا حكيت كل ده ليه. دي دايما بتحصل لي. بس انا حاسس انها كانت حكايه حلوه يعني احنا عشان دخلنا في فكره تقبل وجهات النظر. ده عشان انت قلت لي هتعمل ايه بقى في الحقيقه، انا قلت لك انا بميل لكذا فبعمل عكسه. ايوه، بس هي الفكره ان انت بتفضل متضايق جوه. هي دي ما دي بقى اللي محتاج اربيها شويه. الفكره عادي، اعمل اللي انت عايزه، البس في الحيطه وبعدين تعالى نجرب تاني، او ما تلبسش في الحيطه. فانت بنفسك مش هتبقى متضايق، المفروض يعني ما تبقاش متضايق ان هو عدى. لا ده هو اللي طلع صح. الحمد لله ان انا ما خليتهوش يعملها بالطريقه دي. الطريقه دي فعلا كانت ممكن تاخد وقت اكتر، يعني عشان احنا عمالين نقول طريقه
في حاجة معينة في الشغل فمكملين في المثال. هي طبعا مش دايما على الشغل يعني، في حاجات كتير. احنا نشوف برضو الناس بتعمل ايه كالعادة، مش بنشوف اي حاجة بس يعني نشوف. كل مره لهم ابعتوا لنا انتوا بتعملوا ايه في البتاع، محدش بيقول لنا اي حاجة. وبعدين بيقعدوا ساكتين. ابعتوا لنا يا جماعه بجد اللي عنده نصيحه ليا يقولها لي، وبعدين احنا نناقش النصيحه دي في حلقه النصيحه اللي فيها اسلاك شائك. اللي فيها اسلاك شائك. حلقه النصيحه دي مشكله. الموضوع النصيحه ده موضوع مهم جدا، نتكلم فيه ان شاء الله مره قريب. خلود ان شاء الله. اسعدتني رؤياك كالعاده يا صديقي، والقاك في الحلقه القادمه على خير. الى اللقاء يا صديقي.